اي هذا معرض الكرار يم حسن مارح. خلينا اشتري اجهزة كهربائية. شكو فقير اليوم بالقطاع اعطيه صوبه لو غسالة، يدللون عليه اهل القطاع. يلا السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بعد اخوك، معرض الكرار وصفونا عليه ارقى معرض بالارفلي. ادخل. رحم الله والديك، عندي عوائل ايتام مضرره، اريد صوبات من عندك فد 20 صوبه، غسالات 4 5، لان عندي عوائل فقره اريد اعطيني لهم. خادمك انا، استريح، تفضل، خلنا ادق لك اياه نحاسبه. 20 صوبه. 20. ثلاث غسالات. ثلاث غسالات. ثلاجات 4 5. ادخل. عيني حجي، هذين يصير حسابهم 30 ورقة. صح. وما زال العوائل الفقرة هاي من يم طايحات خمس ورقات. والله اخويا معرض الكرار والنعم منكم، يسولفون عليكم وصيتكم ماصر والحمد لله والشكر. لا اخويا لا تطيح لي، اريد من عندنا اطل العوائل المتضررة وانا اشتري لهم على حسابي. شيخ، غير نريد نحصل حسنات احنا هم لو بس له، بس ما قلت لي انت ايش تشتغل؟ يعني هاي راح تتبرع للعوائل الفقرة وما تخلينا نشاركك. حبيبي الله بالخير عليك، انا اعطيك الحساب هسه 30 ورقة، مو؟ هاي ال 30 ورقة، وراح اقول لك شو راح افيد العالم وراح افيدك انت نفسيتك اللي معرض الكرات تستاهلون. اكو رابط تدخل عليه بقناتي بال bio موجود فوق، تدخل على الرابط، شكو سؤال وجواب بفلوس، واستفاد فلوس وخير من الله، وانا هل قاعد استفاد وقاعد افيد العوائل الفقراء. بالقناة مالتك شيخ؟ بالقناة مالتي. بس تدين عليه وين؟ طب علي اليتيم. إيه. هاي علي اليتيم، هذا شوف الرابط. هذا. تدخل عليه. جوا اسمك هذا الرابط جوا اسمي. موجود. تدخل عليه. إيه. بسؤال وجواب، كل جواب سؤال تجاوب عليه بفلوس. هسه اذا جاوب يعطون هذا فلوس؟ يعطونك. هاي سؤال سهل هذا. هو هذا كله سهل السؤال، طب عليه واستفاد وفيد غيرك، واذا عندك جماعة متضررين خلي يستفادون عندي بي. عوائل متضرره خطيه. خلي يستفادون فدوى بي. روح لك. وهاي للعوائل المضرره. فدوى روح لك. تعطيهم. ممنون. وأنا ممنون. خادم. يمك شيخ. خلي يحملون للغراض. صح. الله والديك. الحمد لله. والله طالع قدامك انا.